أنا عندي اقتراح ببلاش ما بكلفك شيء. أنا برأيي تشلحي من رجلك وتروحي تتمشي على العشب، بترتاحي أكيد، وهيك رجلك بترتاح والضغوط كلياتها بتروح. يمكن مستغربة من هالكلام ما هيك؟ لا لا بصراحة وأنا هيك متعودة أعمل. كلامك صح. وين كنتي لهالوقت ريتي؟ في عندي خبر حلو إلك، بتعرفي شو هو؟ الشاب وأهله وافقوا على الزواج حبيبتي. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.